السلام عليكم. بصوا يا جماعه، لما تروحوا اي دوله تمام حاولوا تطلعوا، يعني تطلعوا بره المدينه، ما تقعدوش في المدينه، لان الدوله فيها طبيعه. اطلع الطبيعه بره، خصوصا لما تروح اوروبا، تروح تركيا، تروح جورجيا، تروح اذربيجان. يا جماعه اطلعوا بره الطبيعه، شوفوا اللي ربنا خلقه بدون تلوث، يعني شوفوا اللي ربنا عمله بدون تلوث. الحاجه البكر، الحاجه اللي هي بسم الله ما شاء الله تشرح صدرك وتريح نفسك وتغير مودك وتحس ان فعلا انت غيرت جو. لكن انت انتقلت من مدينه لمدينه، والله يعني بص، في اماكن سياحيه في المدن وكل حاجه، بس مش هترتاح ولا تحس فعلا ان انت اتغسلت من جوه. اطلع غابه، اطلع جبل، اطلع بحيره، اطلع رحله بحريه، روح شوف الطبيعه اللي ربنا خلقها، والله صدقني هترتاح نفسيا جدا بعيد عن دوشه المدينه. السلام عليكم.